5 choses à éviter، خمس حوايج خطيك منهم. الاولى d'être tout le temps désolé. désolé وينات، désolé وينات، ما تكثرش منها بزاف. deuxième، avoir peur de changement. non، ما تخافش mais كي تبدل، خاف كي ما تبدلش، ما خاف عادي تتبدل. وهذيك surtout نتاع vivre et revivre dans le passé، او تحس روحك كي شغل عايش في فيلم قديم، خطيكم منها. ايني عداني عدا وصايا شوف خمريس و trop réfléchir، surtout هذه les Algériens يظلوا يخمو على حاجة قاع ما تستاهلش. التخمام يضر العبد، des fois يمرضو. ملا خمو في الحاجة المليحة ولا حاجة واحدة اخرى ما عندكم ديروا بيها. والتالية قاع هي se sous-estimer. ما تخموش هكاك، ماشي مليح الواحد يخمم هكاك. خمو ال contraire، بلي تستاهلو غير les meilleures choses de la vie. à chaque jour قول لروحك je suis le meilleur، je mérite le meilleur.